اسمي مجد فتحي شاهين، عمري 23 سنة وبدرس في الأكاديمية البحرية في مصر، وهلأ أنا سنة ثالثة وضايل لي سنة وفصل لأتخرج. أنا جيت على غزة هون لأشوف أهلي في إجازة نهاية السنة، وكان إلي أنا مش شايف أهلي إلي سنة، فقلت إنه باجي بشوفهم فرصة، بعدها بطلع بكمل دراستي. من بعد شهرين وبعد ما قضينا أوقات حلوة أنا وأهلي وانبسطنا، صرت بديت أبدأ يعني في ترتيب إجراءات السفر. أخذت موعد للتسجيل في تاريخ معين، ورحت على المعبر أنا وأهلي يوم ما أجى موعد سفري. رحنا وضلينا قاعدين 9 ساعات تقريباً، ورجعت، وتكرر هذا الإشي 5 مرات وبدون ما يفهمونا يعني شو السبب ما أدخلش على المعبر. الإشي هذا أحبطني، لأنه ضاع علي فصل كامل ورسوم الفصل ورسوم سكن، ف يعني نفسيتي تعبت، وأهلي تضايقوا كتير إنه عشان أنا إنه قاعد وأصحابي قاعدين ماشيين في دراستهم، بيكملوا في دراستهم، خلص وحيخلص الفصل، وأنا بس قاعد بحاول، بس رايح جاي على المعبر، إني بحاول بس أطلع على ألحق الفصل. هاي المرة السادسة اللي أجي فيها على معبر رفح، وهلأ أنا بالصالة الفلسطينية بستنى لينادوا اسمي لأروح على الصالة المصرية، وإن شاء الله هاي المرة بعدي وبلحق دراستي وجامعتي.